مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بقناة تعلم الإنجليزية مع هانا. Hello and welcome to Learn English with Hana. درس اليوم هو عن الأرقام. وإذا كنتوا جداد على القناة فيميت أهلا وسهلا فيكم. بتمنى تنضموا للقناة بالضغط على زر الاشتراك السبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم إشعار لما ينزل فيديو جديد. ويلا خلونا نبلش. Zero, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. هلا لما نوصل على 20 يلي بدنا نحفظه بقى هو بدنا نزيد الأرقام الأولى الأحادية على ال 20. فمثلا كتير هين بقى بيصير 21 22 23 24 25 26 27 28 29. بعدين بيجي عنا رقم 30 اللي هو 30 وال30 نفس الشيء بنزيد عليهم نفس الأرقام نفس الطريقة. فيلي حنحفظه هلا حقلكم 30 40 50 60 70 80 90 وآخر شيء 100 اللي هي 100. وهيدا كان درس اليوم. بتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا. ما تنسوا تشتركوا بالقناة بالضغط على زر الاشتراك اللي هو السبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم اشعار لما ينزل فيديو جديد. بشوفكم ان شاء الله بالفيديو الجاي.